Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله التلاميذ ديالنا الاعزاء غادي نشوفوا ليكزيرسيس 3 من الدرس ديالنا ديال لي زابليكاسيون. اذا هاد لي زيكزيرسيس سون تري امبورطونط، لي زيكزيرسيس اكستري من لي دوفوار، من لي كونترول اللي تدوزو، ولهذا مهمين بزاف وبهم ممكن نفهموا بزاف ديال الحويجات اللي نقدروا نكونوا مثلا عطيناهم في الدرس او ما فهمناهمش مزيان. اذا دونك هنا خديت اون ابليكاسيون غادا من ار ايطوال فيغ ار ايطوال، هذه هي لونسومبل دو ديبار، هذه كلها فيغ ار ايطوال فوا ار. دونك ليماج ديال اكس ايكغيك هي اكس ايكغيك و ايكغيك بلس 2. لا بروميير كيسيون قال لك مونطري كو اف اي انجيكتيف. دونك نبداو بالسؤال الاول. اذا باش نبينو اف انجيكتيف شنو تنديرو؟ تناخدو واحد جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل دو ديبار. غير هنا ما خصناش ننساو بان لونسومبل دو ديبار في هذه الحاله هذه لي زيليمون ديالها على شكل كوبل. اذا خصني ندير بحال هكا، سوا غادي ناخذ جوج ديال لي كوبل، حيت كناخذ جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل دو ديبار، وبما ان هنا لونسومبل دو ديبار لي زيليمون ديالها سو سون دي كوبل، دونك غناخذ اكس ايكغيك و اكس بريم ايكغيك بريم. غناخذ جوج ديال لي زيليمون حيت لونسومبل دو ديبار لي زيليمون ديالها على شكل كوبل. appartient ل R étoile fois R étoile. اش كتعني appartient R étoile fois R étoile؟ يعني x و y كاينين x كاين في R étoile و y كاين في R étoile، نفس الشيء x بريم كاين في R étoile و y بريم كاين في R étoile. اذا تيل كو اولا اون الا كان f دو x، اولا نقدروا نقولوا تيل كو f دو x y تيل كو f دو x y ايكال f دو x بريم y بريم. كناخدو جوج ديال الاعداد ليماج ديالهم متساويين، وخاصنا الا بغينا نبينوها انجيكتيف خاصنا نبينو بان هاد لو كوبل هذا تيساوي هاد لو كوبل. اذا ها هي لا ديفينيسيون ديال انجيكتيف. نعاود نكتبها هنا في شي ورقه. اذا لابليكاسيون وقتاش كنقول عليها انجيكتيف؟ الا كانت نحقق هادشي هذا، ولا نقدر نكتبو هنا، دونك نقدر نكتبو هنا اف انجيكتيف اذا كانت كتحقق هاد الشرط هذا، الا كانت اف دو اكس ايكال اف دو ايكغيك. دونك شوفوا معايا بصفه عامه خصنا نلقاو اكس تساوي ايكغيك هكا باش نقولوا انجيكتيف، يعني دو زيليمون عندهم نفس ليماج خصهم يكونوا حتى هاد لي دو زونتيسيدون متساويين. يعني الا كانوا لي زونتيسيدون متساويين العكس ديال هذه اللي درتي لا كونترابوزي، الا كان هذا ديفيرون هذا حتى لي زيماج خصهم يكونوا مختلفين، يعني كل واحد عنده صوره ديالو مختلفه. يعني انجيكتيف تبايني باينين، كل واحد باين بانه ما تيشبهش الاخر، يعني ما متباينين ماشي بحال يعني ما عندهمش نفس ليماج. اذا وبالتالي هنا الا بغينا نجاوبوا على هذا السؤال هذا خصنا نلقاو بان اكس ايكغيك ايكال اكس بريم ايكغيك بريم. يعني غادي نخدموا بحال الشكل ديال الايكواسيون. غادي نقولوا اون غادي ننطلقوا من هنا من اف دو اكس ايكغيك ايكال اف دو اكس بريم ايكغيك بريم، وغادي نمشيو غير بليزامبليكاسيون حيت كيهمنا في الاخر غير امبليكاسيون. امبليك دونك نكتبوا لامبليكاسيون في نفس السطر. شنو هي ليماج؟ شنو هي اف ديال اكس ايكغيك؟ هو هذا، هذه هي اف ديال اكس ايكغيك. دونك هي اكس ايكغيك ايكغيك بلس 2 ايكال الكوبل الثاني. شكون هو الكوبل الثاني؟ شكون هو اف دو اكس بريم ايكغيك بريم؟ عاوتاني نفس الشيء غير بلاص اكس كاين بلاص اكس ايكغيك كاين اكس بريم ايكغيك بريم. دونك اكس بريم ايكغيك بريم ايكال ايكغيك بريم بلس 2. وشنو كيعني كوبل تساوي كوبل؟ كيعني الاول تساوي العدد الاول، ليليمون الاول تساوي ليليمون الاول، وكيعني ليليمون الثاني تساوي ليليمون الثاني هنا. اذا كوبل تساوي كوبل كيعني لابسيس كيساوي لابسيس الا سميناهم لي سابسيس، لوردوني تساوي لوردوني. امبليك دونك هنا غادي نختزلو ب 2 مع 2 غتبقى ايكغيك ايكال ايكغيك بريم، وهنا نعملو مثلا نعوضو هاد ايكغيك بريم ب ايكغيك، دونك غتبقى اكس ايكغيك تساوي اكس بريم ايكغيك لان عوضنا ايكغيك بريم بايكغيك. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بان ايكغيك تساوي ايكغيك بريم. اذا حنا الا بغينا نبينو هنا انجيكتيف خصنا نبينو كوبل تساوي كوبل، الا بغينا نبينو كوبل تساوي كوبل خصنا نبينو اكس بريم تساوي اكس بريم تساوي اكس و ايكغيك بريم تساوي ايكغيك. فوالا.
اذا شنو غادي نديرو هنا دابا؟ غادي نختزلو بايكغيك ونقولو علاش. دونك هنا ممكن نختزلو بايكغيك اولا نكتبو بحال هكا اكس يساوي اكس بريم ايكغيك ونقسمو على ايكغيك. هنا خصني نجوستيفي علاش، كار ايكغيك ديفيرون بارتيان ار ايطوال، يعني ايكغيك ديفيرون دو زيرو. اذا عندي الحق نختزل بها، وبالتالي شنو كنلقى بان اكس يساوي اكس بريم و ايكغيك تساوي ايكغيك بريم. هادشي اش كيعني؟ كيعني بان لو كوبل اكس ايكغيك تساوي لو كوبل اكس بريم ايكغيك بريم. اذا هاد لي زيليمون اللي خديناهم هنا خدينا عندهم نفس ليماج، لقيناهم متساويين. دونك اف اي انجيكتيف. Alors, on passe maintenant السؤال الثاني. إذا بالنسبة للسؤال الثاني قال لك ديتيرميني اف دو موان 1 ديال 1 2 de هاد لونسومبل. واحد الرماك تخي امبورطونت، اف موان 1 دو ا هي هادي لا ديفينيسيون ديالها، وممكن نتكلموا عليها ماشي بالضروره تكون ابليكاسيون بيجيكتيف. دونك هادي كنقصدوا بها لي زانتيسيدون ديال الاعداد اللي كاينين هنا. دونك هما لونسومبل دي زيكس اللي كاينين في او تيل كو اف دو اكس كاينه في ا، تيل كو ليماج ديالهم كاينه في ا. هي هادي لا ديفينيسيون ديال ليماج ريسيبروك. الا قدرت نشرحها بحال هكا، دونك انا غادي نحاول ندير شي ريزومي ديال الدرس كامل. بطبيعه الحال الا كان عندكم طالب اللي كنتو ما فاهمينش الدرس، نقدر ندير شي ريزومي ديال الدرس. دونك هادي لا ديفينيسيون ديال ليماج ريسيبروك دون بارتي اولا دان انسومبل. اذا هنا الا بغينا نجاوبوا على السؤال دوزيام كيسيون، كيفاش غادي نديرو اف موان زان؟ هنا لابليكاسيون ماشي بيجيكتيف، مازال ما شفناش واش بيجيكتيف، ولكن مع ذلك ممكن نتكلموا على اف موان زان فقط في ليماج ريسيبروك، ما يمكنش نتكلموا على اف موان زان واحد ولا جوج ولا شي حاجه. دونك هنا شنو غتكون اف موان زان ديال هاد لونسومبل هادي. دونك كنعتبروها اونسومبل، ولكن هاد لونسومبل فيها اليمون واحد اللي هو هذا. دونك هما لونسومبل دي زيكس دي زانتيسيدون اللي كاينين بطبيعه الحال في لونسومبل دو ديبار اللي هي ار ايطوال فوا ار ايطوال. دونك بارتيان ار ايطوال فوا ار ايطوال، ممكن نكتبها ار ايطوال لو تو كاري تيل كو ليماج، يعني اف ديالو اف دو اكس ايكغيك كاينه في هاد لونسومبل هادي اللي فيها اصلا 1 2. يعني غادي نقلبوا على اكس ايكغيك اللي كاين في ار ايطوال فوا ار ايطوال تيل كو فاش نقول اف دو اكس ايكغيك كاين في واحد لونسومبل اللي اصلا فيها غير اليمون واحد 1 2 هو هاد لونسومبل هادي. يعني هاد اف دو اكس ايكغيك ايكالا تو سامبلومون ايكالا هاد لو كوبل، حيت هذا اليمون كينتمي لواحد لونسومبل فيها ان سول اليمون، يعني هاد اليمون هو هذا هو 1 2. اذا اون ريزو هاد ليكواسيون ولا نخدموها نقدروا نكتبوا بحال هكا اون ريزو اف دو اكس ايكغيك ايكالا 1 2. on a f de x y égale à 1 2. دونك كنحاولوا نديروا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون f de x y كوبل تساوي هاد الكوبل هذا. اذا ايكيفالون شحال f de x y؟ f de x y هي x y و y بلس 2 égale à 1 2. دونك كتعطينا بان نقدر نديرها شكل كوبل. فاش يكون كوبل تساوي كوبل يعني x y est égal à 1 و y plus 2 égale à 2. Donc كتعطينا بأن x y est égal à 1 و y égale à 0، وهذا ما كينتميش ل R étoile، خصو يكون في R étoile، هذا نابارتيان با ل R étoile. إذا إلا ما كانش هذا صالح دونك الكوبل كامل ما صالحش. هنا أصلا نقدر نكملو عليها بحال هكا ونقولو 0، حيت غنعوض y هنا ب 0 عطيني 0 égale à 1 y égale à 0. ابسورد اولا امبوسيبل. دونك نقدروا نحبسو هنا ونقولوا دونك هاد 1 2 لاكواسيون ما عندهاش سوليسيون، وبالتالي دونك اف موان زان هاد لونسومبل اللي هي فيها 1 2 فيها اليمون واحد تتساوي لو فيد. يعني كنقلبوا على لي زونتيسيدون د هاد العدد ما لقيناش، هذا ما عندوش انتيسيدون. دونك لابليكاسيون او لا ليماج ريسيبروك هذه كتسمى ليماج ريسيبروك. ليماج ديريكت كنا شفناها في واحد التمرين سابق. دونك ليماج ريسيبروك هي لونسومبل فيد في هذه الحاله هذه. لا كيسيون مانتنون اسكو اف اي سورجيكتيف. دونك الا لقينا شي اليمون كاين هنا وما عندوش في لونسومبل داريفي وما عندوش انتيسيدون،
هو في هذه الحاله هذه غالبا فاش يكون السؤال بحال هكا ولا كيكون اسكو كتكون ني با سورجيكتيف، ولكن خصنا نفهموا بان هنا حاولنا نقلبوا على لونتيسيدون ديال هذا وما لقيناش. اذا هذا العدد خصك تاكد واش هذا ليليمون كاين في هذا لونسومبل ولا لا. دونك بيان سور 1 2 كاين في لونسومبل ار ايطوال فوا ار، اذا هاد 1 2 ما عندوش انتيسيدون بار اف، دونك غتكون ني با سورجيكتيف. باش تكون سورجيكتيف خصو يكون شاك اليمون هنا عنده au moins un antécédent. Donc, كيفاش غادي نديرو نجاوبو هنا f n'est pas surjectif car donc f n'est pas surjectif car هاد العدد اللي كنا كنقلبو عليه هنا 1 2 كاين في لونسومبل d'arrivée اللي هي r étoile fois r. donc 1 2 appartient à r étoile fois r mais 1 2 n'admet pas d'antécédent, n'a pas d'antécédent par f. Donc il a qu'un عندوش antécédent par f، alors غتكون pas surjectif par f. Donc هذا العدد هذا ما لقيناش عنده antécédent par f، donc f n'est pas surjectif. Voilà, on a répondu à la question اللي هي plus importante، هاد la question هذه اللي شفنا هنا. Maintenant ندوزو للسؤال آخر. ندوزو للسؤال رقم 3. montrer que أو soit j'ai l'application définie par، حيدنا هاد R بدلنا نفس l'application اللي لاحظتو هنا الفرق نفس l'application. alors هنا نحاول نغطي هذا. دونك نفس l'application لاحظوا هنا هذه هي F، هذه هي F نفس ليكسبرسيون نفس كلشي. غناخدها الجي هذا غادي ناخدها هنا الجي، غادي ناخد الجي هي لابليكاسيون ديفيني باغ نفس كلشي، فقط هنا بدلت هنا كانت اغ رجعت اغ بريفي دو 2، يعني المشكل كاين غير في ديك 2. مونطري كو جي اي بيجيكتيف بوي ديتيرميني جي موان 1. اذا كيفاش غادي نديرو؟ غنديرو الخدمه اللي كان مولفين تنديرو دائما، سوا ان اليمون هنا سوا ان اليمون اكس ايغريك كاين في لونسومبل d'arrivée appartient r étoile. ندير 2 x كبيره و y كبيره باش ما يتغلطناش مع x هذه صغيره و y صغيره. donc appartient r étoile fois r هذا. on cherche l'antécédent ديال هذا، on cherche x y appartient à l'ensemble de départ r étoile fois r étoile tel que l'image g ديال x y هي grand x grand y. اذا كنقلبوا على x و y صغيره، كنقلبوا على هذا لو كوبل هذا، سواء كناخذوا واحد ليليمون في لونسومبل داريفي وكنقلبوا ليه على واحد لونتيسيدون في لونسومبل دو ديبار بار لابليكاسيون جي. اللي ما شافش ليكزيرسيس 1 و 2 يشوف ليكزيرسيس 1 و 2 قبل ما يشوف هذا الشيء ديال لي كوبل. اذا كيفاش غادي نديروا لا ريزوليسيون هنا؟ اون دونك اون ريزو هاد ليكواسيون هذه، اون جي دو x y égale grand x و grand y équivalente. شحال جي دو x y نعوضوها بهذا الشيء هي x y وهنا y بلس 2 égale كوبل اللي هو grand x grand y. وفاش يكون كوبل تساوي كوبل تنديروا العدد الاول تساوي الاول، دونك x y égale grand x و y بلس 2 égale grand y. اذا علاش تنقلب دابا؟ تنقلب على x و y. دونك هنا لقينا y صغيره هي grand y موان 2. هنا واحد الفكره خصنا نفيكسيوها الله يرضى عليكم. دونك هنا كنقلبوا على x صغيره و y صغيره، يعني غادي يكونوا اون فونكسيون ديال grand x و grand y صغيره غتكون بدلاله y كبيره و x كبيره ماشي مشكل. المهم يكون ممكن تكون هنا x صغيره كبيره حتى هي. المهم هادو هما المجاهل بالنسبه لينا، هادو معلومين وهادو المجاهل. ممكن يكونوا هاد المجاهل ديالنا اللي هما x y اون فونكسيون ديال grand x grand y. هاي باش تكون واضحين، يعني تخدموا لي سيستيم عادي جدا. الوغ بالنسبه لاكس شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي grand x وعلى y صغيره، وهنا عندي الحق نقسم كار y ديفيرون دو زيرو حيت ابارتيان ار ايطوال، و غادي نعوض. دونك اكس صغيره غادي تكون اكس على، ما خصنيش نخليها بحال هكا حيت هذه ما كتعتبرش سوليسيون، خصها ما تكونش فيها y صغيره ولا x صغيره، ما خصش يكون x صغيره و y صغيره هنا في x ولا في y، لان بالنسبه ليا انا x و y مجاهل، حنا اون شيرش x y.
دونك خصو يكون اكس صغيره و y صغيره اون فونكسيون ديال اكس كبيره و y كبيره. هادو هما اللي معالم. فاش كنقول بحال هكا سوا اكس y اون شيرش بتيت اكس بتي y، دونك لي اكس و y صغيرين هما اللي كيكونوا مجاهيل، هما اللي كنقلبوا عليهم. داكشي علاش كنكتب اون شيرش. كاين اللي كيكتب اون ريزو ليكواسيون بحال اذا y صغيره غادي نعوضها ب y موان 2، وهنا y غتكون هي y موان 2. هنا خصني نبين علاش، كار هنا y normalement appartient فين كاين y. فاش خديت هنا سوا x y appartient r prévu de 2، اذا غادي يكون y appartient r prévu de 2، وبالتالي y غادي يكون différent de 2. y كبيره différent de 2، يعني y كبيره موان 2 différent de 0. يعني عندي الحق نقسم على هنا على y موان 2، عندي الحق نقسم. عوضت هاد y صغيره بهذا الشيء هذا. اذا هنا لقيت x و y، مازال خصني نتحقق وهنا دو بلس هذا بارتيان ار ايطوال ايكيفالونت هنا. دونك هذا بارتيان ار ايطوال، اولا نكتبو اي اون ا، نقدروا نكتبو هنا اي اون ا y موان 2 بارتيان ار ايطوال. انا بينتها هنا، راه بين ديفيرون دو زيرو. حاجه ثانيه مازال خصني نبين هذا بارتيان ار ايطوال اي x بارتيان ار ايطوال، دونك x على y موان 2 حتى هو بارتيان لار ايطوال. حيت ما تنساوش هنا هاد اكس كبيره راه هي ما تنساوش هنا هاد اكس كبيره كاينه في ار ايطوال، يعني اكس بارتيان ار ايطوال. اذا هنا فاش غتقسم غيبقى كيخالف زيرو. دونك حيت هاد لي كوبل هاد لي زونتيسيدون هاد اكس اي، ما تنساوش بان خصهم يكونوا في لونسومبل دو ديبار. راه اصلا كاتبها هنا، كاتبين اون شيرش اكس صغيره و y صغيره بارتيان ار ايطوال فوا ار ايطوال. يعني فاش دير لا ريزوليسيون بحال هكا وتسالي هنا وكتكون لقيتي اكس صغيره اون فونكسيون اكس كبيره و y صغيره اون فونكسيون y كبيره ولا اكس كبيره، في الاخر خصك ضروري تاكد بان الاكس و y اللي كتقلب عليهم خصهم يكونوا في ار ايطوال. داكشي علاش بينت بان هذا بارتين ار ايطوال وهادشي هذا بارتين ار ايطوال. شنو غادي نكتب دابا؟ غادي نكتب دونك شحال لقيت ديال لي سوليسيون؟ لقيت سوليسيون وحده اولا هنا نكمل دونك نقول بحال هكا جي دو اكس y ايغالا grand X grand Y équivalente X. شحال لقينا X صغيرة Y، لقينا X صغيرة هي grand X مقسومة على Y موان 2، لقينا Y كبيرة هي grand Y موان 2. إذا لقينا لي سوليسيون. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول دونك كيلكو سوا، نقدر نعاودها هنا واخا نكتب هنا. دونك كيلكو سوا كيما خديتي واحد ليليمون اكس اي ابارتيان لونسومبل داريفي اللي هي ار ايطوال فوا ار بريفي دو 2، حيت خدينا لونسومبل داريفي هي هادي. كيما خدينا ان ليليمون هنا il existe كيلكو سوا ان ليليمون هنا il existe unique اكس y ابارتونون اللي تساوي بالضبط، خصك تكتب شحال تساوي. دونك اللي هو هذا y كبيره موان 2 و x كبيرة على y موان 2 appartient r étoile fois r étoile. كملو هادي بحال هكا tel que g ديال x y إيكالا grand x grand y. إذا من هاد الكتاب هادشي كامل اللي كتبت غادي نستنتجو، غادي نقولو دونك g est bijectif. g est bijectif. بالنسبة فيما يخص السؤال الأخير، السؤال الأخير طلبوا مني هنا montrer que G puis déterminer G moins 1. دونك فاش كنحدد G moins 1 ممكن نكتبها ديريكتومون، ممكن الوغ كنقلب لونسومبل دو ديبار مع لونسومبل داريفي. دونك بالنسبة ل G moins 1 G moins 1 كيتقلبوا لي زونسومبل تتولي R étoile fois R prévu de 2. دونك كنرجع لونسومبل داريفي هي الأولى R étoile vers R étoile و لي سوليسيون. دونك هنا كناخد x y كنقلبهم. دونك ليماج ديالهم هي هذه اللي لقيت هنا، هي هاد ليكسبرسيون هي هذه اللي لقيت هنا، هما لا سوليسيون اللي لقيتها. دونك غادي نقول ليماج ديال هذه هي ليماج ديال x y. هاد x كبيره و y كبيره كنبدلوهم عاوتاني بهاد x و y كما كنا كنديرو قبل. اذا غتكون هي x على y موان 2 وهنا هي y موان 2. دونك فوالا l'application réciproque. فاش يقول لك déterminer l'application réciproque خاصك ضروري تحدد l'ensemble de départ, l'ensemble d'arrivée ou le procédé qui permet
de calculer l'image. Alors merci de votre attention. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه باش نشوفوا d'autres exercices. Merci.